السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله. كيف حالك يا عمي عبد الله؟ الحمد لله كويس حبيبي كيفك؟ حياك الله. كيف حال انت؟ الحمد لله. كيف حالك يا مدير؟ الحمد لله. كويس. كيف انت عارف هذا كشمير ايش؟ والله يا محمد أنا طبعا 100% أنا أعرف كشمير. كشمير هذا يا حبيبي جنة الأرض، هذا الخضار، هذا الطبيعة، هذه الجبال، هذا العسل، هذا النحل، ما شاء الله. كل شيء هناك معروف في كشمير. كشمير يعني بلد معروف 100%. لكن المشكلة ايش؟ لكن المشكلة أنا أقول مشكلة، هذا باكستان شيل نص، هذا هندي شيل نص، الله عليك. بعدين كشمير مزبوط. على الله فوق. إن شاء هو الله. فين معلوم ما في، بس إن شاء الله ربنا لكن ينصر إن شاء الله. هذا نصيحة واحدة ايوه حق ناس كشمير، بني آدم كشميري، أي كشميري يوقف مع سوا كشميري ثاني، ايوه سوا كشميري ثالث، كله كشميري يصير واحد. والله باكستان ما يقدر، هند ما يقدر، كله عالم ما إن شاء يقدر. الله. لكن إن شاء لازم كله يد واحد. انتهى الكلام، يد واحد. كيف يا عبد الرحمن؟ فاهم انت هذا كشمير؟ ايوه كيف ما يفهم. كشمير هذا يا طويل العمر، كشمير هذا بلد مره حلو. ان شاء الله. مره حلو، في ثروات مره كثيره، عشان كذا باكستاني هندي يسوي جنجال. هذا مشكلة. ان شاء الله انا يعني احصل كشمير فري اندبندنت. يبغى دعاء، ما- دعاء ويد واحد. ان شاء الله. ان شاء الله. دعاء ويد واحد. شكرا حبيبي. عفوا عفوا. السلام عليكم.